عليهم ولا الضالين. وسلام على المرسلين
النبي محمد صلى الله عليه وسلم هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خير ما هو. جزا الله عنا شيخنا وسيلتنا إلى ربنا سيدنا أبا العباس مولانا أحمد بن محمد بن سالم الشريف الحسنية الجانية وارض عنه الله. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمد الغالي الشريف الحسنية الجانية خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج عمر بن سعيد التجاني خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أحمد بن أبي بكر التجاني خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمد بن إبراهيم التجاني خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا علي بن إسماعيل التجاني خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج علي بن أبي بكر التجاني خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج محمد بن سعيد التجاني خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج أحمد بن محمد التجاني خيرا وارض عنه الله سلط بعده. جزا الله عنا جميع الأشياخ والوالدين والخلفاء والمقدمين خيرا. اللهم ارض عنا وعنهم الله سلط بعده. اللهم ارزقنا حسن التعلق بهم وأعد علينا من بركاتهم. اللهم احشرنا معهم في زمرة الأولياء مع النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم في دار الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عزما. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد النبي، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد النبي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت عالم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. والحمد لله رب العالمين. آمين.